زهرة اسم مشهور بدرب كبير والكل كيعرفها الصغير والكبير، وسبب هذه الشهرة الكاملة هي أنها مربية لمجموعة كبيرة من القطط كتوفر لهم المأوى والتغذية وجميع الحاجيات ديالهم رغم معارضة الجيران والحالة الاجتماعية البسيطة. هذه جات عندي امهم النهار الاول جات حامله، كتجي كتاكل عند الباب وكنعطيها تاكل كتمشي. واحد النهاريات هاتها ولدت لي تحت واحد الطوموبيل تاع جارنا، هو هذاك جارنا تا هو كيشد العكس بغى يحيد هذيك الساعه، بغى يحيد هي يلا والده. ملي حيد سميتو جارنا بقيت معاه تحيد الطوموبيل تبرمها، جبت كرتونه من هاد الكرتونات ودرتهم فيها صافي. بقيت بحال هكا شويه ونطيح ليا الفكره، قلت ندير لها مسكينه فين تكون هي وليداتها صغار داكشي فين تنعس وفين تبات وانا نصايب لها هادي صافي. بقات هنا مسكينه عايشه معنا كتدخل عندنا كنعطيوها نروفو بها. زهرة كتصرف على تربية القطط من مالها الخاص وكتطلب المساعدة من الناس اللي كتعرف من أجل توفير الراحة للقطط ديالها. كيساهموا معايا الدراري الله يخلف عليهم، كل واحد من 1000 فرانك من 400 من 600، كل واحد باش كيساهم، كل واحد باش كيعاونني صافي وكنروف عليهم بهم. وانا كنبيع ونشري وكنديباني هكا ونحيدها من نفسي وانا كنعطيهم مساكن. زهرة كتطلب من الجمعيات المهتمة والمحسنين من أجل مساعدتها لتوفير الحاجيات اليومية للقطط، وكنطلب من المحسنين ولا شي جمعية تعاونني عليهم. وفي انتظار تحقق حلم الزهرة في الحصول على مساعدات كتبقى الزهرة وفية لخدمة القطط. قصة حب واقعية هي العلاقة اللي كتجمع زهرة بالقطط ديالها. ملي كنربيهم كنحس بالاطمئنان والإخلاص وكنحس بواحد العطف كبير من جهتهم.